الا قدرت تركز 30 دقيقة بلا ما تمس الهاتف، راك اقوى من 80% من الناس اليوم. المشكل ماشي في اننا ما عندناش تركيز، المشكل اننا كنعيش وسط حرب على انتباهنا. اشعارات، فيديوهات قصيره، اخبار، كل شيء كيبغي ياخذ دقيقه. السر الاول، قاعدة 25 دقيقه. خدم 25 دقيقة بتركيز كامل ومن بعد دير 5 دقائق راحه. هاد التقنية بسيطة ولكن فعاله بزاف. الدماغ كيحب الجلسات القصيرة المركزه. السر الثاني، حذف المشتتات. قبل ما تبدا تخدم، حيد الهاتف بعيد عليك، سد الاشعارات، هيئ المكان ديالك. التركيز ما كيجيش صدفه، كيحتاج بيئة مناسبه. السر الثالث، الهدف واضح. الا ما عارف شنو باغي دير بالضبط، دماغك غادي يتشتت. قبل ما تبدا، كتب شنو الهدف ديالي في هاد الجلسه. وضوح الهدف كتساوي قوة التركيز. السر الرابع، الطاقة قبل التركيز. التركيز محتاج طاقه. الا كنت مرهق، جائع ولا سهران، الدماغ غادي يرفض يخدم. الراحه، النوم والحركة ضروريين. معلومة مهمه، التركيز مهارة وكل ما دربتيه كيولي اقوى. ماشي خاصك تكون عبقري، خاصك غير دير نظام وتحترمه. في عالم مشتت، الشخص اللي يقدر يجلس ويركز هو اللي كيتقدم. التركيز هو سلاحك السري. اذا جرب اليوم 25 دقيقة تركيز حقيقي وقل لي في التعليقات واش قدرت تكملهم بلا ما تلمس الهاتف. في الحلقة الجاية غادي نهضروا على كيفاش تخلي دماغك يتعلم بسرعة مضاعفة.